سيداتي انساتي سادتي، معاكم الشيخ بروس ويليس، اللي انشق من الجيش السعودي وبده ينضم للجيش السوري الحر. يا شيخ بروس ويليس، أيوة. شو ليش بدك تنشق من الجيش السعودي؟ طبعا طبعا طبعا، وبدك تلتحق بالجيش السوري عفوا الحر. شو هو يعني شو المناسبة؟ لأن الجماعة كلهم مثل الدجاج وأنا الديك. يا عين عليك. لهذا السبب أنا أريد أروح هناك حتى ما أخلي فرخ مالي. يا عين عليك يا حجي، وطيلي شوي صوتك الله يخليك مشان ما يجي لك واحد فريخي. طيب هلا انت يعني انت الديك وهم الدجاجات. طيب وقف لي هون والله اهلك تربي، خليك هونيك. الجيش الحر بدكم شو هالجيش الحر؟ عن اخت هيك جيش الحر، اذا هو بيكون هيك جيش الحر عن اخته. حجي حجي يا بروس ويلس، انت بدك تروح انت تديش على الدجاجات، يعني هم الدجاجات. طيب وعرعور شو هذا؟ هذا شو بدك تهدي سلام العرعور؟ شو بدك تبعت سلام العرعور؟ شو بدك تقول له للعرصة؟ والله عرعور بس اشوفك اخلي هذا المسدس هيك براسك. ايوه خذ خذ احكي معه باللاسلكي، خذ احكي معه باللاسلكي. ايه يلا احكي معه. الو، هاي منو؟ عرعور؟ ايه والله بس اذا اشوفك يا عرعور. ايه اجي واخلي مسدس براسك. ايه طيب هلا انت بدك تعمل علاقات بينك وبين عرعور، ليش؟ شو هو المناسبة؟ المناسبة هي لأن العرعور هو واحد منيك. عرصة يعني ايه بدك تعملوا علاقات بينك وبينه؟ يعني انت تديك وهو عنده دجاجات، فانت تعمل order يعني. ايوه ماشي. اي نعمل order لان ماشي. هو واحد منيك. لوطي. لوطي. عين أيوة. عليك، اللوطي بيسموها بالسوري بيسموها لوطي. سامع؟ انت واحد لوطي، عارف؟ ايه وبعدين؟ والله اذا بشوفك هيك اعطيك. طيب ليك اسمع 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 يا لوط، اسمع يا أيوة. اسمع يا حج بروس، وقعت العقالة تبعك، خلينا نظبط لك اياها يا حج بروس. بروس ويلس، تعال يا حج بروس ويلس، تعال تعال. يلا معلش، بارك معلش. الله بك يا حج بروس أيوة. ويلس، عينك أيوة. راحت. ايوه ايوه يا اخ حج بروس، يا عين عليك، هلا طلعت اكابر. أيوة. هلا طلعت من الجيش الكر السوري الى الشباب. طيب ليك ليك هلا انت يا حج بروس ويلس، نعم. يعني اذا انت تمسك العرعور. أيوة. بتخمعه واحد بس، وطي صوتك احسن ما العالم تسمعنا بتفضحنا. أيوة. شو بتخمعه؟ ايوه. شو بتعمل فيه بلا؟ نعم. شو بتعمل بعرعور؟ والله بس اشوفه يعني حنيكو. يا عين عليك. طيب ليه توطي يعني عند جاي عند الكاميرا بدك تخمعه؟ طيب ليه؟ طيب ليك. وشو رايك بالمعلم بشار؟ المعلم بشار على راسي. يا عين هو عليك. والكراسي. ايوه. ليش؟ لان هو زلمه كويس ومنيح ومناسب للرئيس الجمهوريه السوريه. طبعا. ايوه. شو رايك يعني هل عم بيمسك بهالمفاعيص بهالدجاجات؟ نعم. وعم بيمعص وما عم بيبعث لك شيء منهم هذا الرئيسنا، ليه عم بيمسك بهالدجاجات تبع الجيش الحر؟ أيوة. وعم بيمعص فيهم، قال هن كلهم طنطاويات، يعني عم بيمعص فيهم. أي شو بدك توجه له رساله للسيد الرئيس بشار الاسد؟ بدك تقول له ما تمعص فيهم، بعت لي اياهم، ولا شو بدك تقول انت؟ بعت له رساله مشان يشوف ويبعث لك اياهم بالشاحنات، معباين مثل الكلاب. شو رايك؟ ابعثهم هالكلاب هذول. اي حتى وانا يعني انا واصحابي. أي. واحد واحد. أي. بنلزمهم ونمسكهم. اي ايوه اي وطقعه فيهم. اي نشدهم وكذا، وايوه. اي ونعطي اياهم. ايوه. طيب ليك للخصاوي والله بدون خصاوي. لا لا الخصاوي. لا الخصاوي هيدي لعمك عرعور، هيدي هاي لعمك هاي الاخ القحم عرعور. طيب بعدين المسدس هيك نخليه براسهم. وين؟ أيوة. اي مو براسهم، بخزقهم لانه بيحبوا. طيب هلا شو بدك هلا؟ بدك تقول شغله لعرعور ولا بدك تبعت شغله ل سوريا؟ لرؤساء، لدولة، I mean لعالم اللي بسوريا، شو رايك؟ للمواطنين اللي بسوريا شو رايك؟ ها؟ المواطنين شو رأيك؟ السوريين هم على راسي. عقبال ما نشيلهم. اها. المواطنين السوريين هم كلهم على راسي. حبيبي. اللي داخل سوريا وخارج سوريا. يعني.